مش عارف، في سؤال كده تملي شاغلني، انا عاوز اعرف سنة اولى جواز ايه المشاكل اللي قابلتكو؟ سنة اولى جواز؟ دي الحلويات كلها. حلويات ولا ايه؟ كانت سنة جميلة يا عمو، ما كانش فيها ولا خناقة، ولا خناقة واحدة. هو الواد الوحيد مش هيصحى ولا ايه؟ لا ما ينفعش يصحى دلوقتي، سيبه نايم لو سمحت. برضو في حاجة بتدور في دماغي كده، انا عاوز اعرف ايه الحاجات اللي قابلتكو وخلتكو زهقتوا من بعض؟ وانا بلحق اشوفها عشان ازهق منها. طب كويس انك عارف والله. افهم من كده بقى ان الجواز حلو. طب انت ايه رايك؟ انا راضي ذمتك، يعني بذمتك ده سؤال تساؤلي قدامها؟ طب ايه رايك ان انا عايز اعرف الاجابه دلوقتي؟ ايه رايك في الجواز يا يوسف؟ شكل لما احسب. حلو جدا طبعا يا عم. انا ما عايز افهم انت ايه الاسئله دي كلها، عايز ايه؟ صراحه انا اصلي كنت بفكر يعني. لا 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 ما تقولش. لا اقول ايه؟ شكلها كده في عروسه. ايوه بجد يا جامد. يعني ايه انت ايه رايك؟ غلط. ايه بس طالما هنعمل غلط يبقى نعمله صح. هو ايه اللي غلط؟ معلش غلط انه سايب نفسه لحد دلوقتي من غير جواز. كان فين البيه لما كان عنده 18 سنه؟ ايه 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 انا فوتها لك دي عشان قدام عليا بس 18 سنه وقعد غلط وصح الحاجات دي مش بتقولها دي. سيبك منه سيبك منه عمو، قول لي مين سعاده الحظ، مين المذنب؟ صراحه ها ست طيبه قوي، عسل، شعرها كده يعني. انا قلت ان احنا يعني نكمل بقيه حياتنا مع بعض. بقول لك ايه، ده احلى خبر سمعته في حياتي، انا هخطبها لك. يلا يا اخي يا اخي بطل السرعه دي، انا محتاج وقت عشان اتعرف عليها. مفيش وقت يا عم، مفيش وقت يا عم، انت لسه هتتعرف. طب انا عندي فكره. ايه رايكم يعني ان انت تعزميها؟ اه طبعا. وتيجي هنا عندنا ونتعشى سوا، يعني تعارف عادي عادي جدا. انا برضو محتاج ان انا اقول لها ان انا ليا اهل وبعرفها بيكم. انت عارف طبعا انا ماليش غيركم. ولا احنا لينا غيرك يا عم عادل. بقول لك ايه، كلمها لي كلمها لي، عرفني عليها يلا عشان اعزمها. طيب بقول لك ايه، انت هتكلمها عادي يعني قاعده عاديه؟ وانا صغير يا عم عادل. لا عشان ما يبانش يعني ان انا مدلوق عليها. كلمها كلمها. ايوه يا استاذه. الله. انا بس كنت عاوزك تتعرفي بيوسف. يوسف ده ابني ابني، انا مربيه. عادي عادي اوعى. ها زي ما قلت لك. ايوه يا عروسه، الف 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 مبروك. لسه هنتعرف. نجوم رمضان معاك على واتشت، اشترك وما تخليش حاجة تفوتك.